شوية حوته وليداتها، شراميله، قزبر والثومه. درتي الملح صافي. هذه الفلفله حمراء درتها وليداتي مع القزبر والثومه، دقوقين بالمليحه. هذه الحباب السودانية. وليداتي كامون، ثلاثة الحاجات، السودانية والفلفله الحمراء والكامون، لا غير. شوية حامض. غنهز مساكن الحق اللي غيبقاو الواد. ما صافيش. الحمد أولادي. وليداتي العامرة بالمويه غنصيص. بسم الله. الله يسترها مع وليداتي، الله يحفظكم. مرحبا من طنجة الى الكويره، الحباب ديالي من الجزائر والمصريين واللي متبعيني من اوروبا، الله يتبعها التيسير والخير. موين موين ريتا وموين ام ريتا، ايوا انا ما عرفت السميات. يتبعوني كامل وبن جلول نسيتهم، راه مسكينه وحده اخرى، هادو غير جداد وقدام، الله يسترهم ويحفظهم. تبعيني تبعكم التيسير والخير وليداتي، ويجعل لكم حسنه حسنات هما في الدار، وهي بغات لكم رياض في الجنة ان شاء الله، وفي المحشر ديالكم اليوم السؤال تمشيو مغسولين كي قال ما يساومكم لا عزرين ولا نتوما ولا انا معكم الحباب ديالي. الله يحفظكم، الله يستركم وليداتي العزاز، اللهم تعالى يستركم الحباب ديالي. وحنا دابا كنقولوا وليداتي حنا واقفين واش نصبحوا ولا ما نصبحوش الحباب ديالي. الله يجينا ويجيكم وليداتي غير من المدرجات، يجينا ويجيكم وليداتي من شر الخلق بنياتي الحباب. وكنطلب لكم التيسير الدنيا والتيسير الاخير يمشي معكم ويجي معكم فيما كنتو، فيما مشيتو، فيما جيتو. يستركم نتوما والعزيز عليكم وحبابكم وليداتكم اللي عندهم وليدات، وعطات وليداتكم النجاح وخليهم لكم وليداتكم ويحفظكم وليداتي يا بنياتي كاملين الحباب. كنقول لكم وليداتي ونعاودها، راه الدنيا غراره وتابعانا الحباب ديالي. راه اليوم الصباح هنا غدا ما كاينش، تبات الصباح ما كاينش، طيب في الليل ما كاينش. اللهم تعالى كي قال ينوب علينا بداك المحشر وخرجنا وليداتي من دار العيب اللي عايبه الحباب ديالي. وهذه هي شري ميلاد امكم لطيفة، هانتوما الحباب ديالي، هانتوما وليداتي، هذه هي شري ميلاد امكم لطيفة. هاد شوية الحوت ها هو وليداتي. ايوا الله يستركم ويثبت اجر ديالكم في الدنيا وفي الاخرة، ويجعلها لكم حسنه وليداتي. هذه المعاونه اللي كتعاونوني داك الكومونتيرات وداك اللايكات وبالقليبات، كي قال يعطيكم السر الدنيا والسر الاخرة الحباب ديالي. فيما كنت وليداتي، فيما مشيتو، فيما جيتو، حفظكم وستركم وتبقاو بها الكبار ديالي. انا كنقول لكم وليداتي، الا ميسروا شي واحد الله وبغا يدير شي حسنه، وبغا يصيفط شي واحد الحاج يصيفط ميمتو روحتو هي الاولى، يصيفطكم رزيقه. بغيتكم الخير احبابي من عند الله، بغيتكم تيسروا وليداتي من عند الله، يخدم عليكم وليداتي فيما كنتو، فيما مشيتو، فيما جيتو الحباب ديالي. تدخل فيها الحباب شرموله، عاود نقليوه ونوليو مع بنات. 11. السلام عليكم بنياتي وليداتي الحباب ديالي، كدرتو يحفظكم ويستركم ويجيكم وليداتي. دابا ندير معكم وليداتي هذيك الشويه الحوت اللي شرملت قبيلة. ها نتوما هو كاين عندي الشرمل، ها هو. وعلى عاود ما يجراو عاد نصاوب معاكم الحباب. راه ما عنديش وليداتي خاصة بالمناسبة ديالها. الله يحفظكم والله يستركم ويعلي دراجتكم ويحفظكم من الجايات وليداتي المدرجات، ويسترنا ويستركم في الدنيا وفي الآخرة فيما كنتو، فيما مشيتو، فيما جيتو وليداتي. حبابي الجزائر وحبابي المصريين، ايوا ودياولنا كي قال من طنجة إلى القويرة، اللي متبعني كل يتبعو التيسير يتبعو الخير يا مولانا. هادي راه زريعة وليداتي مغاربلة، بسم الله. الله يعطيكم وليداتي الحباب من دراك النبي ويشفع فيكم الله تعالى وعلا، ويكون معاكم الحباب ديالي فيما كنتو، فيما مشيتو، فيما جيتو وليداتي. كنشكركم على الدعم ديالكم وليداتي، وهدية على الكومونتيرات وعلى القليبات وعلى اللايكات. الله يحفظكم الله يستركم، دعمكم الله فاش بغيتو بالتيسير. بغيتكم وليداتي التيسير من عند الله سبحانه ويستركم الحباب ديالي وليداتي، يستركم الحباب ديالي. الله يعلي درجتكم وليداتي الحباب ديالي. يلا درنا هاد الطبسي الصغير صغير درت عطر. سمحوا لي حباب على هاد الكوكوطه وليداتي عيانه والله ما قديت نوض. حتى الرواح ولادي كتمشي هاد النيات كيمشيو ويوليو يجيو، علاش ما نعرف. يا بغيتكم وليداتي بنياتي تيسر ليكم لوليداتكم ومهماتكم لعائلتكم كلها الحباب ديالي. الله يعلي درجتكم وليداتي، الله يستركم الله يحفظكم فيما كنتو، فيما مشيتو، فيما جيتو. نعطيكم السر الدنيا والسر الآخرة، يعطيكم السر الدنيا والسر الآخرة الحباب ديالي فيما كنتو وليداتي، فيما مشيتو، فيما جيتو. عطف عليكم رضات والديكم، يستركم الحباب. كل ما كتعاونوني عاونكم الله في الدين والشهادة. وبغيتكم تيسير وليداتي في هاد الدار وفي داك الدار تما يا ربي. هنا التيسير الحباب سمحوا يا وليداتي، وتما بغيتكم الجنة ونعايم، وبغيتكم تكونوا في رياض الله تعالى وعلا، بغيتكم تكونوا في مقام سيدي رسول الله الكريم العظيم. ويحفظكم الحباب ديالي ويعلي درجتكم وليداتي الحباب ديالي. راني بالله وبكم وليداتي، بالله وبكم الحباب ديالي، بالله وبكم، بسم الله. الله بكم الحباب ديالي. هادي السمطه وليداتي، هادي السمطه مخلطه، السمطه بحال داك البازور ولا ما عرفت. وسمحوا لي على هاد الدجاجة وليداتي الكوكوط نجي راه ناقصه البوط. نمشي ندير الكلام. كنعطل الزرعه وليداتي. والله يعطيكم وليداتي دائما وصلت جات على قلبي. الله يعطيكم وليداتي التيسير والخير، ويرزقكم وليداتكم ويرزقكم خوتكم وعائلتكم، ويعاونكم على زيق الكلاب، يجعلكم فيه البركة ويجعلكم فيه التيسير. ايوا الله يعطي وليداتي التيسير وبنياتي كما كنتو كما نشوفو الحباب ديالي. كنشكر الجميع من طنجة إلى البويرة، خوتي الجزائر، خوتي المصريين، الله يحفظهم الله يسترهم. متبعني المتتبعين القدام واللي يدخلوا جداد، كلكم على راسي هات انا وليدات، كلكم الحباب، كلكم عطيكم الدنيا. كل خيرات الباب ديالي نمشي معاكم ونجي معاكم، نخليها راسك ان شاء الله دير بركات ولا خير واداب. واسكت شوية، ها الله ينعل والديك. وقليل الحياة يا وليدي واش نقول الخير ماشي قليل العارض، ما عندنا سيبه عطاها الله. ايوا القراية ديالي. والله يستركم الحباب وليداتي يا بنياتي فيما مشيتو فيما جيتو، الله تعالى ينوركم، الله يفتح عليكم البيبان المعرضة، الله يحل فرقانكم، الله يخلي اخباركم، الله يهدم ظلامكم ويغلبكم على من عاداكم وليداتي، لا نتوما ولا حنا معاكم. الله يغلبكم الحباب وليداتي يا بنياتي على شر الخلق. شر الخلق وليداتي هو الكافر بالله، ما كاينش من غير شر الخلق، راه هو الكافر بالله. هذا الله يجزيكم منه وليداتي حنا يا معنا فينا شباب. اللهم تعالى يخرجكم من دار العيب بلا عيب، الله يحفظكم الشباب ديالي يا وليدات، الله يجزيكم من جايكم من هذا الرجال، وخليكم التيسير وخليكم الخير، وغلبكم الشباب ديالي على من عاداكم يا وليدات. حلبتكم هي نتوما وليداتي. دابا وليدات الزيت ديال القليه ديال الدجاج ديال السبوع كتطبخ عليا. وليداتي حبابي الله يحفظكم الله يستركم بنياتي، الله يسهل عليكم ما صعب يقرب عليكم ما بعد الحباب ديالي. وكنشكركم كيبان من قلب قلبي الحباب ديالي يا وليداتي بنياتي، كنشكركم من قلب قلبي من هنايا على دعمكم وعلى خيركم معايا وعلى كي قال الجزاء اللي دايرين مع ميمتكم، بدلكم وضعكم في الجنة ويعطيكم السر الدنيا والسر الاخيرة. نمشي معاكم. ويجي معاكم يا كريم يا عظيم يا سميع يا مجيب، والله يحفظكم ويحفظ لسان ديال السنان، الله يستركم وليداتي ويستر لسان ديال السنان. كنقول لكم نعاودها لكم الحباب، راني مريضه بالاعصاب، مريضه بالسكر، راني كندعي معاكم من هنا من هنا من هنا من هنا، راه دعوتي مقبولة عند اي واحد الحباب ديالي. والله يستركم من طنجه للقويره والجزائر والمصريين واللي متبعيني كلهم كنشكرهم، حقكم عليا. الله يعطيكم فضل الله، الله يعطيكم السر الدنيا، الله يعطيكم السر الاخرة، الله يشوف من حالنا وحالكم حال المسلمين. وكنشكركم بنياتي يا وليداتي من الاعماق ديال قلبي على الدعم ديالكم، لا من قليبات لا من قليبات ولا من ال commentaire ولا من ال like. الله يعطيكم ويدعكم في الجنة، الله ينصركم على من عاداكم، الله يغلبكم الحباب على من عاداكم. وكنقول لكم وليداتي ونعاودها، اللي بغى الحباب ديالي يدير في جنته، واللي باغي يصيفط شي حد للحج راه يدير مني حسنات. انا الاولى الحباب راني بغيت نمشي للحج وليداتي، كنعاين هاد القناة مازال الشروط ما كملولي، واش نموت واش نعيش واش هادي. لا عنده شي واحد غيدير الحسنات يديرهم فيا وليداتي، انا يتيمة وما عندي حد الحباب ديالي، وعندي الله سبحانه وداك البنات وداك الولد، وعندي نتوما صلتكم عليا الله كيسير في الحسنات. الله يغلبكم على من عادكم نتوما وليداتي وحبيباتي، اللهم تعالى يعطيكم السر ديال اخرا من قلب قلبي، من قلب قلبي كنشكركم وليداتي على جميع الخير اللي كتصرفوا عليا. ونحيد وليداتي هاد الحوت راه طاب كيبان باش نكمل مع وليداتي الفيديو. الله يغلبكم الحباب على هذا كنديروا الحباب هنايا، غلبكم الحباب على من عاداكم وليداتي، ستركم في الدنيا وفي الاخرة وليداتي. راه كيقال يعطيكم نظرات النبي، راه الله ما يخيبكمش الحباب، نتوما كتدوروا على المسكين، نتوما وليداتي اللي متبعين الموسى كنقول ليه في قلبو الرحمة، هما وليدات صحاب القناة والله ما يديو هذوك اللي يتبعوك اللي يصيفطوا حتى like، يصيفطوا غير المساكن والدراوش واللي فيهم الايمان بالله هما اللي كيصيفطوا. الله يصيفطكم رزيق، الله يصيفطكم التيسير، الله يصيفطكم الخير. وكنشكركم وليداتي الحباب، كنشكركم وليداتي، كنشكركم الحباب ديالي. الله يعطيكم ما تمنيتو عند الله، الله يعطيكم ما تمنيتو عند الله الحباب ديالي. الله يحفظكم والله يستركم ويعلم قامكم في الدنيا وفي الاخرة، ويكون معكم داك ليلة المحشر لا نتوما ولا انا معاكم، ويعطيكم ربي نور في نور في داك المحشر وليداتي. سها عليا وعليكم على اللي في قلب الرحمة والحباب ديالي، وعندكم ابتسامة الله سبحانه وليداتي. ومن هنا تجاو من هاد الدور الغرور، تجاو من تخرجوا من دار العيب لعيب الحباب ديالي. وهذا هو وليداتي الحب ديالي، كنشكركم الحباب ديالي. ها هو وليداتي الحب ديالي، ها هو فين هو وليداتي ابنياتي الحباب. هذا هو المهمات، وتبقاو على خير الحباب ديالي. الله يستركم، الله يحفظكم، الله يعلي درجتكم.